سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وفي صحة وعافيه. اليوم جبتكم فيديو متنوع فيه زوج وصفات وفيه مشترياتي لشهر اكتوبر. واش شريت البنات؟ هذا المصروف اللي نهضر لكم عليه راه قام لي ب600 الف. وجبت فيه بيدون زيت 5، جبت فيه باطا قهوه، زوج بايط قهوه، جبت فيه ثاني واحدة زبده. البنات انا les marques ما عنديش معاهم، كل تاع مرة واش نجيب. جبت كيلو عدس، جبت الروز، جبت البنات 2 كيلو روز. هنا واحد بديت نستعمله، واحد صورته معكم. هنايا واحد سائل اواني. عندنا المقارون، جبت زوج، جبت واحدة شربه، ملح، الملح هكذا كيما البنات. انا هكذا جبت زوج قهوه، مش راح نستهلك زوج قهوة كامل، راح par exemple نستهلك واحدة وعندي واحدة باديتها من قبل. زوج باكيات مقارون البنات كيما راكم تشوفوا، واحدة طماطم. يعني اول مرة نجيب انا هذه la marque، هذوك نسيها ونقول لكم اش رايي فيها. 2 كيلو سكر، عندي وحده تاي، عندي البنات وحده قديمة دوك هذه نخبيها نديرها في كرتونة رمضان اللي عشنا. ثاني الخميره ثاني عندي وحده بديتها. شريت سائل الغسيل هذا تاع اليدين. لوبيا البنات. من هادو الحوايج راكم تشوفوا فيها، من الوحدة تبدا تخبي، كل خطره تخبي حاجة. كيما انا الزيت عندي راني فاتحة بيدون، هذا البيدون دوك نخبيه. السائل الاواني ثاني عندي دوك هذه نخبيها. هكذا بشوي بشوي تلقى روحك لمتي كرتونة رمضان من هذا المصروف الخفيف. هكذا كل خطره نقصي، كيما نقولوا كيما الزيت من الكاس للكاس الكاس، تلقى روحك لمتي بيدون 5 خبيتيه، نقصتيها على روحك. هنا البنات نكمل معكم المصروف. هنايا جبت خميره، واحدة زبدة ستار، عندنا فرماج، فرماج نابولي، واحدة فرماج الوليد، عندي هذا thon. البنات هذا هو المصروف، هذا المصروف البنات قام لي ب600 الف. هذا هو مصروفي الشهري. كل تمرة واش نجيب دوكا، كيما عندي انا حوايج كيما الكرانطيطا، كيما الحمص، كيما هذوك وكل عندي البنات في الدار. صافي ما جبتهمش، الحاجة اللي تكون عندي في الدار وكل ما نجيبهاش. البنات بالنسبة للاقتراح الاول لوجبه الغداء، هنا درت مقارون بالبيشاميل. البنات تجي بزاف بنينه مفرمجه، يحبوها الكبار والصغار، ووصفه بزاف سهلة واقتصادية. هنا يكون عندي انا شوية سكالوب ولا صدر رحيتو، درت معاه شوية بصله، راني دايرة الماء يغلي ملهيه. البنات في وقفه توجد، تحكموا هذاك ال poulet haché تقليوه مع les épices. هنا المقارون ثاني ديروها تغلي في نفس الوقت باش ما تجي طيب لكم داك الدجاج، تكون المقارون تاعكم طابت وغلات. هنا واش نسحق les épices، شوية فلفل احمر، شوية فاح، كمون، كزبر، شوية طماطم، ثوم، تقليهم مليح البنات ونمرقوا عليهم. هنا كي طيب لنا هذيك المقارون، كي طيب لنا هذيك المقارون، عندي هذا يكون طاب لي هذا الدجاج، دوك نمرق عليه ونخليه يطيب في عقلو البنات كما راكم تشوفوا، يشرب هذوك الدواوات كامل، ونوجد البيشاميل في نفس الوقت. هنا البنات عندي مغرفه كبيرة تاع زبدة مع مغرفه تاع فرينه، نخلطها ونبدا نزيد لهم في الحليب. كي يبداو يتخلطوا هنايا زدت لهم، كان عندي هذا الفرماج تاع الحبات، درت لهم 3 حبات فرماج، ونبقى نخلط فيهم حتى نتعقد لي هذيك البيشاميل. كي البنات تعقد هذيك البيشاميل نحطها في جهة، ومن بعد هذيك هاي المقارون طابت لي نصفيها. مور ما نصفيها نخلط لها هذاك الدجاج اللي طيبته والبيشاميل، ونزيد نرابي لها الفرماج. البنات تجي بنينه خفيفة مفرمجه، يعني كيما راكم تشوفوا فيها، يحبوها كيما قلت لكم الكبار والصغار، تسلككم في وقت الوجبة الغداء والعشاء. اما بالنسبة للعشاء درت حاجة سهلة، كنت قليت البطاطا، كان عندي راس شيفلور غليته وطيبته كما راكم تشوفوا فيه، درت له البيض، الكزبر، شوية كمون، الملح، ورمته فيه وقليته، وشوية سلطة مع betterave، حبه فرماج، وهذا هو كان.